السلام عليكم، حياكم الله جميعا في حلقة جديدة من حلقات النبي الزوج. هذه الحلقات اللي اتفقنا فيها وإياكم أن نستعرض كل يوم موقف أو قصة أو حديث من حياة الرسول عليه الصلاة والسلام داخل بيته مع زوجاته. ومحاور اليوم في هذه الحلقة عبارة عن 3 محاور. المحور الأول مختصر السيرة الذاتية للرسول عليه الصلاة والسلام. المحور الثاني محمد بن عبد الله الأسوة الحسنة. والمحور الثالث والأخير النبي محمد عليه الصلاة والسلام داخل بيته كيف عاش. ولكن قبل ما ندخل معاكم في هذه الحلقة أتمنى من الجميع ينزلون تحت ويشتركون في هذه القناة، ويلا نبلش. اليوم احنا في 2020، عصر الانفتاح وعصر السرعة وعصر المعلومة. الواحد اليوم بضغطة زر يقدر يتحصل على أي معلومة يدور عليها، سواء مقروءة أو مسموعة أو مرئية، من خلال وسائل التواصل الاجتماعي المتوفرة لدى الجميع. وبالنسبة للي يقول أن الكثير من قصص السيرة موجودة على كثير من صفحات الفيسبوك وفي الإنترنت، أحب أقول لهذا الشخص ولجميع الأشخاص اللي يفكرون نفس هذا التفكير أن الإنترنت ليس مصدر صحيح دائما للمعلومة. المعلومات الصحيحة ناخذها إما من الكتب أو من خلال الدروس ومن خلال المشايخ الثقات. وللأمانة العلمية لازم أقول أن الكثير من القصص والأحداث اللي راح أذكرها في هذه السلسلة أخذتها واقتبستها من ألبوم صوتي قديم أنتجته مؤسسة دار البلاغ. الألبوم الصوتي هذا يتكون من تقريبا 16 ساعة، ما مجموعة 953 دقيقة تقريبا. مهتمين أحب أقول لكم أن أنا إن شاء الله راح أضع وصلة لهذا الألبوم في وصف الفيديو. اليوم وبسبب ابتعاد الكثير من الشباب والفتيات عن الكثير من العادات الاجتماعية والقيم النبيلة المتجذرة في تراثنا وعاداتنا وتقاليدنا، أصبحنا ننفتن ونتأثر بسهولة بالكثير من المشاهد واللقطات التمثيلية اللي يقوم فيها ممثل وممثلة، بل وأصبح الكثير يعتقد في قرارة نفسه أن اللي يشوفه في التلفزيون هو واقع تلك المجتمعات، مع أن العكس هو الصحيح. الكثير من المجتمعات الغربية اليوم مجتمعات منهارة وفيها من المشاكل الاجتماعية الشيء الكبير. احنا بالمقابل نمتلك في حضارتنا وفي إرثنا وفي تراثنا الكثير من القدوات والكثير من النماذج اللي تغنينا عن الاستعانة بأي نماذج أخرى موجودة لدى أي حضارة أخرى موجودة في العالم. النبي الزوج هو عنوان لهذه السلسلة. فمن هو يا ترى؟ هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب القرشي الهاشمي. ولد في عام الفيل سنة 570 أو 571، وعاش طوال فترة حياته في مكة. تزوج أول مرة وعمره 25 سنة من امرأة تكبره ب15 سنة، وبعد أن توفت وانتقل إلى المدينة تزوج من باقي زوجاته، وتوفي صلى الله عليه وسلم في عام 11 هجري وعمره 63 سنة. عاش منها 38 سنة متزوج ومر فيها في كل الظروف. ذكر عنه الكثير من المؤرخين أن الرسول صلى الله عليه وسلم عقد كتابه على 15 امرأة، دخل على 13 منهن وتوفي عن 9. إن شاء الله من خلال هذه السلسلة راح نستعرض وإياكم قصص بعض الزيجات كيف حدثت، وبعض المواقف التي دارت بين الرسول عليه الصلاة والسلام وبين زوجاته. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الأحزاب الآية 21: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فما هي الأسوة؟
الأسوة في اللغة هي القدوة. ولو رجعنا إلى أي من كتب التفسير ومسكنا كتاب مثل كتاب تفسير الطبري، يقول أن تتأسوا به وتكونوا معه حيث كان ولا تتخلفوا عنه. لمن كان يرجو الله يقول: فإن من يرجو ثواب الله ورحمته في الآخرة لا يرغب بنفسه، ولكنه تكون له به أسوة في أن يكون معه حيث يكون هو، وبنحو الذي قلنا قال في ذلك أهل التأويل. النبي صلى الله عليه وسلم في بداية حياته كان فقير، وبالتالي يصلح أن يكون قدوة للفقراء، وفي مرحلة ثانية من حياته أصبح فيها غني، وبالتالي يصلح أن يكون قدوة للأغنياء. ولو استعرضنا حياة الرسول عليه الصلاة والسلام طوال 63 سنة اللي عاشهم لوجدنا فيها أنه هو مر بجميع الظروف، وبالتالي يصلح أن يكون قدوة وللجميع. في حديث رواه سعد بن هشام بن عامر قال لأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: يا أم المؤمنين، أنبئيني عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: ألست تقرأ القرآن؟ قلت: بلى. قالت: فإن خلق نبي الله صلى الله عليه وسلم كان القرآن. وفي رواية أخرى: كان قرآنا يمشي على الأرض. يا الله على جمال هذا الوصف. الرسول صلى الله عليه وسلم كان نموذج حي يتأسى بتعاليم القرآن، وهذا مو كلامه، هذا كلام وحده من أقرب الناس له، كلام حبيبته السيدة عائشة رضوان الله تعالى عنها وعن أبيها. وفي حديث ثاني أيضا روته أم المؤمنين السيدة عائشة رضوان الله تعالى عنها قالت: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. أخرجه الترمذي. الرسول صلى الله عليه وسلم قالها وعاشها، فما ضرب خادما ولا سأله عن شيء فعله لما فعلته، أو عن شيء لم يفعله لما لم تفعله. فما بالكم بزوجاته أمهات المؤمنين، وقد صدر من بعضهن أحيانا بعض المواقف التي كانت تستحق التأديب، إلا أن الرسول صلى الله عليه وسلم ما ضرب أحدا قط إلا في سبيل الله. ولما سئلت السيدة عائشة رضوان الله تعالى عنها أيضا ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل في بيته، قالت: كان بشرا من البشر، يفلي ثوبه ويحلب شاته ويخدم نفسه. وهذا الحديث رواه أحمد وصححه الألباني في سلسلة الأحاديث الصحيحة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط، إن اشتهاه أكله وإلا تركه. رواه البخاري ومسلم. قارنوا بين فعل الرسول عليه الصلاة والسلام داخل بيته وبين أفعال الكثير من الرجال مع زوجاتهم في هذا العصر. الكثير من الأزواج اليوم للأسف ما يحفظون من القرآن إلا قوله تعالى: الرجال قوامون على النساء، ومن الأحاديث ما يحفظون إلا النساء ناقصات عقل ودين، ولو جيت تسأله لا يعرف تفسير الآية ولا حتى معنى الحديث. الكثير من أزواج اليوم يبون من زوجاتهم يعاملونهم معاملة سي السيد، وبالمقابل ما يبون يقومون بأي من واجباتهم تجاه شركاء حياتهم، وهذا غلط. خلوني أنبه على نقطة جوهرية في هذا الموضوع. الزواج عبارة عن حقوق وواجبات. قبل ما تطالب بحقوقك لازم تأدي واجباتك تجاه شريك حياتك. مثل ما عندنا في جهاز الصراف الآلي، أنا ما أقدر أسحب منه أي مبلغ إلا إذا كان فيه فلوس، وكذلك في موضوع الزواج. قبل ما تسحب حقوقك لازم تكون مؤدي واجباتك تجاه شريك حياتك. ومثل ما ذكرنا في الحلقة الماضية، في نهاية كل حلقة بيكون في هناك سؤال تفاعلي مع الجمهور.
ما هي أهم الحقوق والواجبات الزوجية اللي ينبغي على كل شاب وفتاة أن يتعرفون عليهم قبل لا يدخلون في تجربة الزواج؟ أتمنى من الجميع أنهم ينزلون ويكتبون ردودهم على هذا السؤال في التعليقات أسفل الفيديو. إذا وجدتم أن الحلقة هذه حلقة مفيدة وفيها شغلات يستفيد منها الناس، أتمنى تشاركونها مع اللي تحبون. نلقاكم مجددا إن شاء الله في حلقة جديدة قادمة. لا تنسون تنزلون إلى أسفل الفيديو وتشتركون الأشخاص اللي ما اشتركوا، ونشوفكم على خير.